نيتك مش صافية، صفي نيتك، صفي نيتك، هيك بصير فيك عمال. انت بتعرف يا زينة افتيموس. اسمع، ما تعملي لي كل واحد يعمل لي رحمه انه على اساس هو عزيز علي. لا حبيبتي، قدام الشيبس مو عزيز علي. ابويا ما اعرفه، اذا ابويا هسه يطلع يقول لي انت شيبس ما اعطيه. امسح شوي. اعطي نصيف. بشرفك مر ايدك نصيف خذها. محمد اذا مرقت لمره ثانية شيبس هذا مالي، ما راح تمرق. عشان يدوق، حرام. ما بدي عشان يدوق. لانه لو لا لا نصيف نصيف يا سلطان، نصيف ما اعطيت لزينة انا. اعطيني اعطيني شو. انا ما بدي اطعميك يا حبيبتي، انا اصلا ما بدي اطعميك. جملة جديدة. شاطرة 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 شاطرة، بتعرف تخترعي احداث. تبعت ايه جزمة، بعدين كزمة قلبية. مش انا هم. خلينا نبكي. جبنا ولا لبنى؟ صح؟ لبنى ولا ايه؟ لا قلت لبنى؟ لا لبنى ولا جبنة؟ مش فاكر. جبنة ولا ما جبناش؟ ايه القلشات البايخة دي؟ انا بدي احكيها كنت هلا بس انت اخذتها عن لساني. عايز اوصل لها، عايز اوصل لها تاني، عايز اوصل لها. مستحيل، بدك تسلسل كله تجيبه؟ طب قول قول كلمة، قول كلمة. ايه كلمة ولا حرف؟ واحد. كلمة ولا حرف؟ حرف ولا رف؟ رف ولا غمز؟ ايوه رف ولا غمز؟ مغربي انت ما تستحي على نفسك؟ مغربي سؤال. يلا رف ولا غمز؟ انت هذا الطول، هذا الطول رف ولا غمز؟ شكري. كيفك؟ ايه؟ كيفك؟ هاي هدول ايديكم بطاطا، خليكم. لا والله هاي نظيفة والله. اهلين اهلين. والله هي نظيفة، هاي لا هاي رامي، حدا يشيل هيدا please، حطوه غير مطرح. كيفك نصيف؟ كيف صرت منيح؟ هو كمان اكل بطاطا، هو اكل بطاطا. منو؟ كلهم اكلوا، انا اكلت بهالايد على فكرة، هاي الايد والله لا. كيفك؟ الحمد لله منيح؟ حطوه حطوه شي مطرح ثاني. نقلوه نقلوه نقلوه، وانتبهوا دائما على الورد، جربوا حطوه برا لانه بيعمل ريحه عندكم بالليل، بياخذ اكسجين منكم. ايه اكيد. شو اخباركم؟ كلكم منيح؟ كيف صحتكم؟ شو خسرتوا زميلين ها؟ مين راح؟ وين راح؟ راحوا يودوه هناك. كيفك؟ مش منيح. وجعك راسك؟ والله النص، النص. خي عم تستحموا وتطلعوا لبرا. بينتبه الواحد. أكثر واحد بنتبه بس أكلت. كيفكم منيح؟ الحمد لله. شو الأخبار؟ متى يجوا الشباب؟ يا عادوا. كيفك زينب؟ شو الأخبار؟ شو طمنوني كيف كان ال prime؟ شو؟ شفتوا ال prime؟ بيعقد ال prime. أنا بالنسبة لي ال prime كان كثير كئيب. كئيب؟ كثير. رهيب وكئيب. بالمعنى السلبي. كثير منجزين. نشاز؟ أنا نشازة. كثير كثير. يعني راجعين لورا. يعني جمعة هيك جمعة هيك جمعة هيك، مش عم بفهم ليه. هذا صار كذا كل أسبوع. مرة مرة نكون تمام، مرة مش تمام. الأسبوع يكون في محجي عين. هلا بتشوف. ما بظن. هنشوف. هلا لمن احكي تسمعوا مزبوط، لمن علق على شيء ما اسمع كثير تعليقات. خير يا الله خير. خلق. نصيب مثل العادي جايب الليف من ورا ظهره هيك. بلش يليف هيك. الرقصة هي مبنية عن كناية عن ليفة، مش هيك؟ خلي حركة لها معنى بالتعبير، مش انه هي يقولوا لي حط ايدي ورا راسي.